السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اسيا لايف ستايل. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، كامل ملاح، كامل en bonne santé. ان شاء الله تكون كورونا ما قاستكمش باذن الله. راكم تشوفوا هنايا مجموعة كبيرة من les ingrédients، ما تخلعوش، c'est pas حاجة كبيرة كبيرة بزاف. راح نديرو salade de riz كيما راكم تشوفوا. راهم هنا عندنا المقادير. هنا عندنا الروز، انا روز ما عنديش بسمتي، استعملت روز عادي. درت هنايا كاس تاع لاتاي ونص مع 3 كيسان تاع الماء. حنا على بالنا كل mesure ديري لها deux mesures. voilà، عندنا شلاضه هنا غسلتها وقطعتها، عندي بيض مغلي، عندي قطعه فرماج، عندي شوية مايونيز، عندي قطع طماطم، عندي هنايا خيار مخلل ولا les cornichons مع زيتون خضر مقطع، عندي هنايا حبه زروديه مغليه ومسكرفجه، عندي كمية من الطون، عندي كمية من ال maïs، وعندي كمية من ال betterave تاني مغليه ومسكرفجه. ونسحقوا moule كيما هكا يكون مدور ولا مربع مثلث كيما تحبوا، قلب كيما تحبوا. نبداو كيفاش واش نبداو نديرو. اولتها لازم الرز تاعنا يطيب مليح. ندني هذا لازم الرز تاعنا يطيب مليح. وعلاه يطيب مليح؟ باش يولي شغل يتلاصق. علاش يتلاصق؟ باش كي نديروه هنايا كي نحيو هذا l'emporte-pièce ما يطيحناش منا ومنا. حنايا باش نزيدو نتاكدوا مليح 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 باش لي يتلاصق بلي ولا شايدنا، نزيدو له مغرفه هكا كبيرة تاع مايونيز. انا عندي تقريبا هنا زوج مغارف هكا، كي نزيدو له مغرفه كبيرة تاع مايونيز راح نتاكدوا باللي يولي يتلاصق لنا المايونيز. هنا تعمل واو، تعمل عمل الغراء نوعا ما، كي شغل تلصق لنا. هنا عندي كمية واحدة اخرى تاع الروز فيه الفرماج. هاد المرة نهبطو نعمر قبل هنا، plutôt ندير قبل هاد الزيتون هنا في الوسط هكا بهذا الشكل. وهاد الكمية تاع الروز لازم نغطي بها كل شيء هنايا. وعندي مايونيز باش نشبح بها من الفوقه. انا هنا سويت لها السطح ديالها مليح، يعني درتها مسطحة. هنا حنزيدو زوج ملاعق كبار تاع مايونيز. شوفوا كيفاش خرجت كي نحيت لها هذاك ال cercle. شوفوا كيفاش جاو طبقات يعني متباينة. عندك برك الرز الاولاني ولا rose خاطرش تشرب بالماء تاع. بالماء تاع ال betterave. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم.